بس ما بيقفش. كل نقطة عرق بتقوله هو شافك مرة، خليه يشوفك تاني بس بشكل تاني. وفي يوم وهو بيرفع وزن كبير لأول مرة، رفع عينه وشافه القط الأنيق واقف من بعيد، وشه فيه ذهول، عينيه بتقول هو ده. بعدها في كافيه شيك قعدوا قصاد بعض. القط الهزيل بقى عضلات، مظهره اتغير، هدومه رياضية بس فيها هيبة. القط الأنيق نفس الشياكة، بس دلوقتي في عينه احترام. بينهم عقد ومصافحة، في لوبي كبير وراهم يافطة بتلمع Elite Pose Gym and Enterprises. القط الغني واقف كCEO، والقط اللي كان مكسور واقف جنبه كهيد ترينر. صورة بتحكي كل حاجة. مش لازم حد يصدقك ولا يشوفك، المهم تشوف نفسك قبل ما الدنيا تشوفك.